سالت نفسك قبل كده الشخص اللي بيعاني من الانكزايتي ديس اوردر ايه اللي بيحصل جوه مخه؟ بكل بساطه انا امنيه، وانا عندي اضطراب قلق. انا حد هادي جدا مش قلقانه خالص، بس بيحصل اسوأ من كده. الانكزايتي بتخليك تحس بمشاعر ملخبطه طول الوقت، وبتتغطى كده بحاجه واحده بس، قلق. يعني انت مش عارف انت حاسس بايه، مبسوط فقلقان وحزين فقلقان. لما بتصحى من النوم مش بتقوم طبيعي، بتصحى مخضوض او خايف او قلقان، وافكار مرعبه عن كل حاجه، وتشكيكات، تشكيك في شطارتك، تشكيك في انك حقيقي ولا لا. لما بتعمل اي حاجه طبيعيه بتعملها تقل وهم على قلبك، حاله رعب طول الوقت حتى لو مفيش حاجه مرعبه. الاكل مش مصدر متعه قوي، يا اما حاجه بتفش فيها غلك او حاجه بتخاصمها لما تبقى قلقان. وللاسف مش بتشتغل عادي، بتتخنق، بترجع، او على طول مصدع، وقلبك بيتعسر، مش بتشوف الحاجات بالشكل الطبيعي. وده ليه سبب علمي. الاميجدلا او اللوزه اللي موجوده في مخنا بتشوف الحاجات يا كبيره قوي يا صغيره قوي، عطلانه من الاخر. يعني بالبلدي نظرك ضعيف لاستيعاب المشاعر. القلق لما بيزيد عن حده دي مش حاجه طبيعيه، بعدين بتتحول لعائق بيعطلك عن حياتك. فبكل بساطه لو حاسس ان مشاعرك بتعطل حياتك اطلب مساعده من مختص.